السلام عليكم، يا هلا بيكم بأكلات عراقية وشرقية. فيديونا لليوم هو حلا علي. حلا علي إلى هواية طرق، ومن هذه الطرق طريقتنا لليوم. هاي الطريقة المشهية واللذيذة، أتمنى يعجبكم الفيديو. اللي ما مشترك بالقناة خلي يشترك بالقناة ويفعل جرس الاشتراك، وكذلك تابعوا حسابنا على انستغرام، راح تلقونه جوا بصندوق الوصف او بالتعليقات. راح نبدأ بالطريقة. هسه عندنا هنا الصمون المحلى، يستخدم من الحلويات او تستخدمون كرواسون، لكم حرية الاختيار. اول شي راح نضيف شرائح اللوز حسب الرغبة، وكذلك الزبيب، هنا الزبيب المجفف، والجوز المكسر يكون أو كبار، أفضل إنه يكون مكسر، يكون ناعم عند الأكل. وهسه الكاجو كذلك حسب الرغبة يكون العدد بدون قياسات. هسه نترك على صفحة ونجي نسوي حليب قلاص ونصف، وراح نضيف 3 ملاعق سكر وقطرات من ماء الورد. وهسه راح نبدأ نضيف الحليب وهو حار على الخليط الجاف اللي سويناه، نخلطه خلط جيد، وراح نبدأ نضيفه بكاسات تقديم أو بايركس واحد بكيفكم، لكم حرية الاختيار بطريقة تقديمه. وهسه راح نخفق كريمة الطبخ ونخلي عليها سكر ونخفقها خفق جيد إلى أن تكون عندنا كريمة جاهزة. وهسه كملت عندنا، أو حرية الاختيار بأن تستخدمون كريمة خفق جاهزة وتضيفون عليها حلا. وهسه راح تبدون تقسمون الكريمة على الصحونة بطرق متساوية تغطي الوجه حلا علي. وهسه راح نحطها بالفرن، نشغل الفرن فوق وجوا على حرارة 180، وتكون مدة الاستواء تقريبا بين 15 دقيقة إلى 20 دقيقة. وصار عندنا حلا علي جاهز مثل ما تشوفونه، وجدا مشهي وجدا لذيذ. أنصحكم أن تجربون هاي الطريقة لأن هي كلش سهلة ولذيذة وتفيدكم ليجوكم خطر على فجأة. أتمنى عجبكم الفيديو، وإذا تحبون أي شي نسوي لكم بالفيديو الجاي اكتبوا لنا جواب التعليقات، وأشوفكم مع ألف سلامة.